Ariana Atlas, deciderías. في كرز انت ما حبيتش تهدي ستريم ولا ما نلعبوا لك لعب بشيل لما تهدي اللي تحب يقعد يسوي زي اللي عملته هذا عقليه ولت متسية ولت عقليه يقعد اعمله مسحاح قالوا عقليه وقالوا يا اسمعني سامحني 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 شو بفسر له حكايه في عقليتنا نحن طفل يلبس ستريم يا رب اللي بدير بشوف الشارع انا بكتب له بدير بشوف يا معلم يا معلم اكل في الشارع معهم اختي بعد ساعات ايش بيك يا صاحبي اخوي العزيز تهدي لي حتى انا لاختي سترينج يا ماريو لحظه يا ماريو يا انا ماريو عايز صاحبي راني نحبك بمخك ركولت قلت حلق الواد يا مال يا ودي ما خدنيش عقليه ما خدنيش حاجه فيا قاعد برازيل ايه يا ودي فهمك يا انا عندي كلامك صحيح يا معلم فهمك ايه يا معلم رمى جماعه في تونس تعيش مش في كندا يا حاج ايش بيك يا صاحبي اي ماري انت ظاهر عندك برشا ما انت ظاهر عندك برشا ما روحتش لتونس ظهر لي التوانسة يلسوا اكثر سترينج وقت من هنا يا ما تو باش تخ... يا منى ما عادش خويا تقول لك واحدة صباح خير انا اليوم مانيش لابسة كالسون لابسة سترينج الكل ما عادش يلبسوا مش كلاس ما عادش يخرجوا على هكاك على الحمسة يا خويا اسمع ايش نكلمك انا السوق هذا مانيش تابعه اللعبة يا تو عندك الحق عندك الحق حتى فما دي غوب نتاع بنات المسوق ما تنجمش تلبس تحت وحد شيء خاطر يقعد اللي تخيط تاع سليب ولا تاع يا ولدي اسمع ايش نكلمك نحكيو لوجيك ما اسمع ما يكذب علينا حد اسمع فما حاجه اسمها لوجيك يا معلم انا كي نسمع كلمه سترينج واختي ربحت نكرز اما هي تشري فهمت ما نحبش نسمعها الكلمه هذه يا معلم يا اخي عش بك شي زاد يردنا مبنى على التو يا صاحبي شبيه هذايا يا عش بك شي زاد لا ماريو لا الزب نولي لك الحطاب اسمي توا هي تجري سترينج بهذا هي تجري سترينج ما نحكيش بيه هذا كبي باهي ماريو ماريو غمية قول مرة ماريو يا خويا سايب والكادو تو نبدل وين انا ماريو ولا ما نشريه انا وتو نهديه سيبنا صاحبي ولا سيبنا لا صاحبي الكل ساقين يتكلم ليه تسيبنا من سنيك قلت له الاخر خذ ماريو وتحب من بعد قص وتصرف اما نحن نعملوا في جو يا ودي نشوفوا حاجه اخرى عاد اي اوكي ماريو برافو برافو هاك طلعت كوت صحيح ماريو اي طلعت يدي كوت طالع انا من قبل يا ودي الكوت نتاعي طالع من قبل ماريو عملنا لعبه وبعد خلطت علينا اللعبه انت صاحبي جبتها يا ودي شقلبت علينا اللعبه يا مان انت اخترت هاليدي يا صاحبي يا ذي انا اخترت اللعبه ما اخترتش سترينج الله يركك ان شاء الله لو انت اخترت ليدي يا ذي يا صاحبي شكرا لي يا سخت ويخاف انا نورمال انا دو بيس كالفين كلاين عادي مانت انتم تحبوا قلقتكم كلمة سترينج تحبوا تغدوها حاجة كبيرة زي ده عادي يا اخوي قول هكاك يا اخوي دو بيس هما ما انت سترينج هما عادي سيلوزيك عندي قلت لي دو بيس نعم دو بيس لي ما تلبس دو بيس قول ما لبس دو بيس عادي ما تلبسوش سهلة خايبة الحكاية ما تشيش مخك يا اخوي يقوسو يا اخوي اخوي يقول سو فاتمو بهيش هيك صحيح تبيت مو بس دي ما كلمة سترينج على الحيط يا معلم انت شنيه انت عقليتك منيك يا مال ايه عقليتي منيك يا اخوي انا ما نحبهاش لك ماريو مش سترينج على الحيط سترينج نورمال كي تقول حبل على الجراره مثلا على الحيط ما سترينج هنا الزب ايش يقولوا هنا سترينج ايش يسميه زب كيلوت الزب سترينج مثل ما يصفر معناها نورمال نفهم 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 اللي هي معناها او ميم تو معناها زبي ما تجيش لحكايه وكل شيء ما فدلكنا شويه اهدي لها ماريو متفاهمين هكا هو هي هذاك سي بون باس دو تشوز باس اون باس دو تشوز لا هي هذاك اش قلت حطينا بعدوها هذيك وكا هو سي بون ماريو عملتها تو سي بون هاي سي بون سي بون هاي تو الطفله ما حبتش على سترينج هكا وقصيده ابعثوا لها ماريو ولا برفان ولا يا ودي شيء ما هي ماخذه شيء وش بقول لك يزبي مكرز على خاطر طفله امك بيما يا منايك يا ميبون يا طحان نحل الزبي ايش كنت ترمم بو هيك انت بالزبتي براني كمك القحوه نعم بوكو بو عصم كيما تخيلش يا ودك اللي يكون داخل الزبي داخل يتفرج باش يقول زبي به يا ما تقراش يا منى ما تقراش ما نقراش هو اش قالك قال لي به راني كم يا ودي حاشيك يا خيتي بستنى باش يقول لك انت يا ماري اسمع هذايا اش خصك جيت انا بهيم كيف صار انا بهيم كيف الكل كيف يا ودي جاي كلمك نحن كنا ولاد نظاف يا ودي جو عاملين معنا الناس الكل راه حتى كي قال ستريم بتفتيك راه
افكر كنا اولاد عائلته كنا نفهموا يا معلم راه عملت كل بنت تضحك والولاد متغشين ويعمل عملنا الضحكه وكا وما ما يمشي ربع كنت على الشر المريا والتو يوصلوا سبدر يوصل بطبيعته لي كون يوصلوا والاخر تحبوه يوصل ما نعرف الشعر حاجه خلص بيقول لك سمع عصب الحياه انا ابي قدام زيد ديناري حياه ديناري شي كملنا كريزا كملنا فضينا سترينج والفازيتا اسمعني وقتش تحل دار لبس صاحبي شتي عندي برشا ما حبش دار لبس سكر الدنيا اسمع فما شفاتي ولا حكايه لهنا فما فما ها بشيري طيب مليوي بناء يا خذوا مليوي بشيري طيب مليوي بناء خذوا طبي جديد هذا ديك اللي كان واحد بكري الدار هي اسمع عشان مشي نيك لنا خلينا نقصوا سايب علينا هاي ازاي هاي هاي الاخير هاي هاي